الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 29 أكتوبر، لدينا الكثير من التطورات. أتمنى من حضراتكم متابعة الفيديو حتى النهاية والانضمام إلى القناة في حال لم تكونوا مشتركين بها. سنبدأ بداية بجبهة خيرسون، حيث وصلت معلومات حول نقل تعزيزات عسكرية كبيرة للقوات الروسية إلى الخطوط الأمامية. تحديدا أتحدث عن جبهة كرينكي، حيث تم نقل عدد من التشكيلات العسكرية كما ترون هنا: الفوج 26، اللواء 810 بحري مارينز سبق وتم نقله من جبهة زابوروجي، اللواء 144 يتبع للجيش 40 الذي يجري تشكيله حديثا في منطقة خيرسون. إضافة لذلك تم نقل مجموعة درونات هيتفول التي كانت تتمركز مقابل جسر أنتونوفسكي. للتذكير أحبائي، الفوج 26 يتبع للفرقة 70 التي تم تشكيلها أيضا مؤخرا في منطقة خيرسون، نتيجة النقل عدد من الجيوش من جبهة خيرسون إلى زابوروجي. اضطرت القوات الروسية لتشكيل مجموعات جديدة في هذه المنطقة لإدارة العملية على مستوى قيادي أعلى. إذا أحبائي، المعارك في خيرسون شرسة مستمرة بقوة، وهذا ما يفسر نقل الروس للتعزيزات العسكرية بشكل كبير إلى كرينكي تحديدا، حيث تسعى القوات الأوكرانية للتقدم في هذه الجبهة عبر مجموعات من اللواء 35، تحديدا الكتيبتين الثانية والكتيبة 137، إضافة لمجموعات أخرى من اللواء 131 تنتشر في المناطق في الخلف. المحاولات الأوكرانية ما زالت مستمرة بالتزامن مع محاولات باتجاه نوفا كاخوفكا. تسعى القوات الأوكرانية للحصول على موطئ قدم في هذه النقطة ولاحقا العبور باتجاه نوفا كاخوفكا. لذلك سبق وقلت لكم بالأمس أن القوات الروسية كانت تقوم باستهداف ضخم وشامل للقوات الأوكرانية على موقع القوات المسلحة الأوكرانية من بيريسلاف وزمييفكا حتى كوستاسكي، وهذا يفسر الخسائر الكبيرة التي تعرضت لها القوات المسلحة الأوكرانية بالأمس وحتى بعد فترة منتصف الليل. إضافة لذلك المعارك مستمرة إذن في كرينكي، اشتباكات عنيفة كانت تخوضها القوات المسلحة الروسية مع القوات الأوكرانية في هذه النقطة. اعتمد الروس لمدة أسبوع تقريبا على سلاح الجو والدرونات لاستهداف انتشار القوات الأوكرانية وعمليات نقل الجنود من الضفة التي تسيطر عليها أوكرانيا باتجاه هذه الضفة ولاحقا باتجاه المناطق السكنية، ولكن اضطر الروس بالنهاية إلى نقل تعزيزات عسكرية في هذه المنطقة، ما يفسر أنه ربما قد لا يكون هناك أصلا أو في أساس وجود عسكري كثيف للقوات البرية الروسية هنا، وهذا ما يفسر نقل هذه المجموعات برية متخصصة سواء مدفعية أو مارينز أو مجموعات مختصة بدرونات كما رأينا. إذا أحبائي، المعركة لا تقتصر فقط على كرينكي، المعارك مستمرة بشكل كثيف منذ منتصف ليل أمس باتجاه بيتستبني وبيشانيفكا وبويما. مجموعات كبيرة تم نقلها إلى المنطقة هنا منذ يومين، وقلت لكم تريد هذه المجموعات، تريد القوات المسلحة الأوكرانية أن تكون منتشرة على كامل هذا الخط كما ترون باللون الأصفر. تريد خرق الدفاعات الروسية والانتشار على كامل هذه الجبهة لتشتيت القوة الروسية. أي كما ترون تم نقل عدد من الأفواج والتشكيلات من منطقة أوليشكي إلى باتجاه كرينكي، وبالتالي يتم تعزيز منطقة أو اتجاه على حساب اتجاه آخر، وهذا أمر خطير بالنسبة للقوات الروسية. نحن نتحدث عن جبهة كبيرة في المنطقة هنا تمتد من نوفا كاخوفكا حتى أوتشاكيف، وبالتالي القوات الروسية ستحتاج إلى عدد كبير من التشكيلات العسكرية. أي طالما هناك محاولات مستمرة من اتجاه أوتشاكيف ولابريستان وجسر أنتونوفسكي وكرينكي وبويما وستيبني ونوفا باتجاه نوفا كاخوفكا، وبالتالي ستحتاج القوات الروسية نشر عدد كبير من التشكيلات العسكرية في المنطقة هنا لصد أي محاولات أوكرانية. وبالتالي هذا ما كانت تهدف إليه القوات المسلحة الأوكرانية عند بداية الهجوم في اتجاه زابوروجي، وهو القيام بهذه الهجمات إما بشكل كبير أن تستطيع القوات المسلحة الأوكرانية التقدم باتجاه السيطرة الروسية في خيرسون، أو أقله دفع القوات الروسية لإبقاء على قوات منتشرة في كامل هذه المنطقة ومنع استخدامها في جبهات أخرى. إذا أحبائي، الوضع ليس سهلا أبدا، المعارك مستمرة بشكل كبير. أيضا كان هناك معلومات حول طبعا نقل الفوج 385
إلى المنطقة هنا، ولكن لم أتأكد حتى هذه اللحظة. المعارك صعبة، المعارك ليست سهلة بتاتا. فوج 385 نعم تم نقله إلى منطقة كوزاتشي تحديدا لتعزيز مع الفوج 1445. الوضع ليس سهلا على القوات الروسية وليس سهلا على القوات الأوكرانية. القوات الأوكرانية تتعرض لخسائر كبيرة مع كل محاولة تحاول نقل فيها الجنود من الضفة التي تسيطر عليها إلى الضفاف الصغيرة الواقعة بين الضفتين الكبرتين. المعركة سيحسمها الوقت، سننتظر ما الذي سيصمت، سننتظر ما الذي سيتعرض لخسارة كبيرة ويتم الإعلان عنها لاحقا. أحبائي لا تنسوا الانضمام إلى القناة، أتمنى منكم دعوة أصدقائكم للانضمام إلينا، واسمحوا لي أن أقول أو أكمل الشرح حول بقية الضربات. كانت الضربات روسية قوية صباحا باتجاه مطار ميروغراد، تم تعرض المطار لضربة عنيفة جدا ولكن لم أتمكن من تحديد الضربة بدقة. لاحقا مع الفيديو مساء سأحاول أن أحصل على الإحداثيات التي تم استهدافها بدقة. إضافة لذلك كان هناك محاولات أوكرانية لاستهداف شبه جزيرة القرم تحديدا في الجزء الشمالي الغربي في المنطقة هنا، ولكن تم إسقاط هذه الطائرات بدون طيار الأوكرانية. المعركة مستمرة في أفدييفكا. طبعا المعارك في أفدييفكا وزابوروجي تخضع بشكل كبير لعامل الطقس كما كل بقية المناطق، لذلك كان هناك هجمات محدودة. رغم كان هناك هجمات محدودة أي لم تكن لمدة طويلة نتيجة الطقس. كان الطقس ماطرا في اليومين السابقين. مع الأيام القادمة يتوقع أن يكون الطقس مشرقا أكثر، يسمح للقوات من كلا الطرفين التقدم وخوض معارك أكثر. المعارك والبارز في معارك أفدييفكا هناك المجموعات فلاينج سكول من جبهة زابوروجي، إضافة كما قلت سابقا اللواء 47 واللواء الأول تم نقلهم إلى المنطقة هنا. تعزز القوات المسلحة الأوكرانية مجموعاتها وتشكيلاتها العسكرية في هذه الجبهة لمنع سقوطها كما قلنا. ولكن كما تشاهدون في الصورة كل ما هو لونه باللون الزهري هي مناطق سيطرة جديدة سيطرت عليها القوات المسلحة الروسية منذ أكثر من أسبوع خلال بدء العمليات في أفدييفكا، وبالتالي تقوم القوات المسلحة الروسية بعمليات كبيرة في هذه المنطقة. ولكن هذه المنطقة كما قلت يعني حشد الأوكران أكثر من 20,000 جندي في المنطقة هنا. إضافة لذلك المنطقة هنا يتحدث عن مدينة أفدييفكا وقطاع أفدييفكا بشكل كبير. القوات الروسية ستحتاج إلى قوات كثيرة سبق وحشدتها، ولكن كمعارك المعارك مستمرة باتجاه بيسكي وبيرفومايسكي، مستمرة باتجاه جنوبي أفدييفكا ومستمرة في الشمال. طبعا أحبائي البعض ينظر الأمر بصورة كبيرة، بمعنى إلى الخريطة بصورة كبيرة، ولكن أحيانا وصدقا المعارك تحديدا في أحزمة هذه الغابات شمالي كراسنوريفكا تكلف القوات الروسية والأوكرانية كثير. أي تخيل جزء من هذه الغابات يكلف القوات الكثير، فما بالكم بخريطة أو بمساحة واسعة على الخريطة. وبالتالي المعارك صعبة ليست سهلة أبدا. إضافة لذلك تخوض القوات الروسية معارك عنيفة باتجاه كراسنوريفكا، إضافة لذلك معارك أيضا باتجاه نوفوميخايليفكا. المحور بكامله محور مدينة دونياتسك في الجزء الجنوبي الغربي والجزء الغربي والجزء الشمالي الغربي والجزء الشمالي كله يتعرض لمعارك. الجيشين يستنزفان في هذه المنطقة. كما قلت أفدييفكا لها أهميتها، وهي من أهم مدينة أو أهم جبهة في هذه الحرب، وهي بسببها تم خوض هذه الحرب. كلا الطرفين يعتبرانها استراتيجية، السيطرة عليها تعتبر بالنسبة للأوكران مهمة جدا، وأيضا كذلك بالنسبة للقوات الروسية. أما في باخموت فالمعارك مستمرة على امتدادها من كيرديميفكا حتى أندرييفكا وكليشيفكا، لا تغيب خريطة السيطرة بتاتا، ولكن المعارك مستمرة ونحن متابعين. وأتمنى منكم متابعة دوما الفيديوهات التي أنشرها. أتمنى منكم الدعم المادي لهذه القناة لاستمرارية هذا الجهد والتفرغ كما ترون. إضافة لذلك التفاصيل موجودة في الديسكريبشن وصف تبع الفيديو. بإمكانكم الاطلاع حول طريقة الدعم المادي للقناة، أو بإمكانكم السؤال بالتعليقات حول طريقة دعم هذه القناة. وأتمنى عليكم دعوة أصدقائكم ومشاركة الفيديو. شكرا لوقتكم، لمحبتكم، لثقتكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.